السلام عليكم الخوت، بغيت نقول لكم غندير لكم story وفيديو كامل على هاد العملة هادي ديال بيسو، 10 بيسو. ها هي الخوت اللي ما ساويه حتى شي حاجة في التشيلي. الخوت هادي راه عطيتي شي 30 ولا شي 40 ولا شي حاجة منها، شديتي شي كمشه عطيتو شي طلاب في الزنقة ولا شي واحد محتاج ولا شي حاجة، يشدو ما يرجعهم كاع ما ياخذهم من عندك. وتا لا بغا يقضي بهم شي حاجة خصو يمشي للبنكه ولا خصو يمشي شي سوبر ماركت باش يجمعهم، باش ياخد 100 بيسو ولا 500 ولا 1000 بيسو باش يلاه يقضي الغرض. حنا الخوت شوفوا شحال جمعنا، ها هما درناهم في سكوتش، جمعناهم كاملين، ولا غد اللي غادي نمشيو نصرفوهم في البنكه ولا في السوبر ماركت ولا شحال، ونشوفوا شحال جمعنا ونوريكم ال plan كيفاش داير. الخوت هذا غير story، خليكم مع التكملة ديال الفيديو، غدا نلوح لكم في يوتيوب ان شاء الله. وهادشي اللي كاين الخوت، abonner، like، partager الى عجبكم الفيديوهات اللي كندير. الله يسهل على كل.